لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لا تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان
أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والعلم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس مؤثر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر الأولى نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والميراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد صلى الله عليه وسلم ابن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وآله وصحبه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه یا ربی ذوالجلال تمام کلی کلام تو ہم کا ثواب اللہ اپنی بارگاہ مقدسہ میں اپنی شان کے مطابق اللہ قبول صدقہ پہ تنفع کا قبول فرما یا الہ العالمین خصوص بالخصوص نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں سب پیش کرتے اللہ قبول فرما سرکار کے والدین کریمین سرکار کی آل اولاد پہ تنفع بارہ امام 14 معصوموں کی بارگاہ میں صدقہ پہ تنفع کا سب پیش کرتے اللہ قبول فرما جملہ انبیاء کرام علیہ السلام ازواج مطہرات صحابہ کرام صحابیات تابعین تبع تابعین جمیع شہداء احد شہداء بدر شہداء کربلا یرموک بدر حنین موت کا جمیع شہداء اسلام کی بارگاہ میں سب پیش کرتے اللہ قبول فرما یا الہ العالمین خصوص بالخصوص حضور محبوب سبحانی قطب ربانی شیخ عبد القادر جیلانی الحسنی والحسینی حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بارگاہ میں سب پیش کرتے اللہ صدقہ پہ تنفع کا قبول فرما حضور غوث پاک کے والدین اساتذہ مشائخ آپ کی تمام مریدی کی بارگاہ میں سب پیش کرتے اللہ قبول فرما یا الہ العالمین حضور سلطان العارفین مائی باپ کی بارگاہ میں سب پیش کرتے اللہ قبول فرما قبلہ حافظ محمد فیض سلطان عمہ کی حضور کی بارگاہ میں سب پیش کرتے اللہ قبول فرما یا الہ العالمین جتنے بھی خلفاء آپ کے جتنے مرید فوت ہو چکے ان کے ارواح کو سارے سب اللہ قبول فرما یا الہ العالمین اس ختم پاک کی برکت سے خصوص بالخصوص سائیں پاک کو صحت تندرستی شفا کلی عطا فرما آپ کے نور نظر مولا کریم دانیال سلطان کو اللہ صحت تندرستی شفا کلی عطا فرما گھر میں تمام افراد کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما تمام جسمانی روحانی بیماری کا عفو فرما دکھوں کو سکھوں میں تبدیل فرما آلام کو آرام میں تبدیل فرما یا الہ العالمین حاضرین کی تمام مرادوں کو پورا فرما نیک منیات کی تکمیل فرما وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین لا الہ مہربانی کریں حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ آگے نہیں پوچھتا چلو یار سارے مہربانی کریں حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ آگے نہیں پوچھتا حق نجیب حق محمود حق
ਹੱਕ ਬਾਹੂ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਤੁਹਾਡੀ ਹੱਕ ਬਾਹੂ ਬਸ ਛੋਟੇ ਸਾਰੇ ਹੈਦਰੀ ਖਾਣਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਛੋਟੇ ਸਾਈਜ਼ ਦਾ ਪਹਿਲੇ ਅੱਗੇ ਹੋ ਕੇ